زبائن مركز وسام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعلمكم بوصول كميات هائلة من جهاز كشف الصبغ الهاندي الألماني. طبعا جهاز درجة أولى يعمل على الحديد والفافوم من دون معايرة، ألماني أصلي درجة أولى مع ضمان لمدة سنة، حصريا في العراق من مركز وسام. والحمد لله اليوم وصلتنا كميات، كمية كبيرة كلش من جهاز الهاندي. لطلب أجهزة الهاندي اتصلوا بنا على الرقم 077 056 52865. مركز الوسام الوكيل الحصري لجهاز الهاندي في العراق. تحياتي لكم.